السلام عليكم، معكم فؤاد في اول فيديو باش نعمله في ال chaîne YouTube نتاعي. هذا الفيديو باش يحكي على اذكى خمسة شخصيات انمي في العالم. اولا ساعة نحب نشكر groupe توانسة اللي يحبوا الانمي على المجهودات اللي قدم فيها، وبالرسمي groupe طيارة على الاخر. الشخصية رقم 5 اللي هي جوان متاع Death Note. الشخص هذا ما نجمش معناها نحكي عليه الا انه ذكي يمشي على ساقيه. الشخصية رقم 4 اللي هي كونان، ما نتصورش فما واحد ما يعرفش كونان. الشخصية رقم 3 اللي هو نارا متاع ناروتو. الشخصية ذي بالرغم اللي هو صغير في العمر presque ينجم يغلب أي عبد في العالم باستراتيجية تكتيكية متاعو، وبالرسمي راهو ذكي ذكي على الآخر، وبالرغم اللي هو بخيل. الشخصية رقم 2 اللي هي اللي كنا نعرفوه متاع Death Note. الشخص هذايا تصرفاته الكل تدل على انه قرد، الا انه شخصية ذكية وما فماش حاجة في محيط الشخص هذايا غير قابلة للتحقيق. الشخصية رقم 1 اللي هي لايت متاع Death Note، معروف بالذكاء متاعو الخارق الشخص هذا، ومشهور باسم كيرا. كنا نعرفوه ذكي، عنده قوة ذكاء خارقة، بالرسمي يستحق المرتبة الأولى. وبما أنه يحب يعمل الباهي إلا أنه بوه جاي contre في الحكاية ذي، بما أنه يخدم مع آل وهو رئيس قسم الشرطة في بلدتهم كما يقولوا هم. حاسب أكين نكون وصلنا لآخر الفيديو متاعنا، أذكى 5 شخصيات أنمي في العالم، وهذه وجهة نظري أنا، راهم ما دخلش فيها حتى حد، هذه حسب مخي أنا شنو يعطاني كيما نقولوا فيها. ما تنساوش باش تعملوا like و subscribe على الفيديو، وإن شاء الله نقدم لكم جديد.